محشش دخل امتحان العلوم وكان سؤال اذكر 4 فوائد لحليب الأم. قعد يفكر وكتب لا يحتاج إلى ذلك، لا تستطيع القطط أن تسرقه، متوفر 24 ساعة. احتار في الرابعة وبعد تفكير عميق جات له فكرة وكتب محفوظ ولا يحتاج لتلاجة. سايح أجنبي بيقول لي سواق تاكسي عايز أروح أحسن مكان بتحبوه في بلدكم مصر، قام السواق رجعه المطار تاني وقال له هو ده. عيدوز مش عارف يسحب فلوس من مكنة الصراف الآلي فطلب من واحد يسحب له. قال له الراجل يا حاج الناس طلعت القمر وانت مش عارف تسحب فلوس. العجوز قال له ليه ما خرطش معاه. واحد راح يعز واحد صاحبه وقال له شدة وتزود وهونها تهون وكبرها تكبر وصغرها تصغر. صاحبه رد عليه وقال له مع انه مش وقت فوازير بس مبلغني. ست بتقول للدكتور طمني يا دكتور جوزي ماله. قال لها مش هكدب عليك يا مدام جوزك مش عاجبني. قالت ولا عاجبني انا كمان يا دكتور بس اعمل ايه العيال بيحبوه. واحد بيقول لمراته يا وليه هو مش انا فارس احلامك. قالت له انت فارسني انا شخصيا مش هتفرس احلامي. واحد ضرب اي فرفور الفرفور قال له والله لا اوريه. راح جاب صحابه الفرافير كلهم قالوا شايف كل دول. قال له ايوه شايفه. قال لهم خصمينا. مرة خلاه وابنه بيتفرج على ماتش كورة المذيع قال وشطب مشط رجله جت في المقص. الولد قال لابو بابا دول بيلعبوا في العدي. واحدة بتقول لجوزها شايف الراجل اللي بيرقص هناك ده. قال لها ايوه شايفه. قالت له ده من 5 سنين اتقدم لي ورفضته. قال لها ما شاء الله ولحد دلوقتي لسه بيحتفل. واحد منوفي حماته جت تزوره فبيقول لها هتنورنا لحد امتى يا غالية يا ام الغالية. قالت له لحد ما تساووا مني. قال لها طب على الاقل اشربي حاجة. واحد مشى على البحر في قرية عليها صبي قوي عمالين يهتفوا بطل يا هريدي بطل يا هريدي. سألوا انتوا بتهتفوا ليه. قالوا له احنا في مسابقة وهريدي احسن واحد يغطس فيه. قال لهم ليه وغطس قد ايه. قالوا له غطس من 3 ايام ولسه ما طلعش. ام حامل بتسأل ابنها الصغير ايه شعورك يا حبيبي وانت هيبقى لك اخ. رد عليه ولا نفسه شعورك لو هو عايز يتجوز عليك. بيقولوا الواحد حشري قوي هنديك نص 1,000,000 جنيه وبطل تحشر نفسك في اللي مالكش فيه. قال لهم موافق بس النص التاني مين اللي هياخده. مأذون بيسأل أول بين هل هي موافقة تلعب بقى انت لسه عايش في الزمن ده. ايه اللي موافقة ما هي اللي جابته اسألنا عني موافق ولا لا مش يمكن هي اجبرتنا عليه. واحد بيقول لصاحبه انا مراتي من النوع النكدي. صاحبه قال له يا راجل هو في نوع تاني. واحد بيقول لصاحبه انا زرت كل بلاد العالم. رد صاحبه انت على كده بقى عارف الجغرافيا كويس. قال له ايوه طبعا انا هضيف فيها اسبوع بحاله. واحد منوفي قال لاولاده اللي مش هيتعشى هديله 20 جنيه. العيال فرحت وخدت الفلوس وناموا ابوهم سرق الفلوس وهما نايمين. وتاني يوم الصبح قال لهم اللي ضيع فلوسه ملوش فطار عندي. مذيعة بتسأل مسطول تعرف مين طاهر ابو زيد. قال لها مش لما ابقى اعرف مين اللي طايرنا انا الاول. واحدة حامل في 3 توائم يوم الولادة الدكتور بيطلع العيل الأول لقاه نايم وساكت قعد يضربه على وشه لحد لما صرخ. ركن على جنب. وطلع الطفل التاني لا زي أخوه قعد يضربه لما فاق وبعدين ركنه. جه الدكتور يدور على الطفل التالت مش لاقيه راح ماشي وقال الممرضة كملي لأنهم 2 بس. الممرضة جت تكمل لقت الطفل التالت طلع براسه بالراحة وبيسأل ايه هو راجل اللي بيضرب العيال ماشي ولا لسه. ما حدش راح لبعض عشان يطلع مراته. القاضي قال له راجع نفسك لانها هتاخد نص مرتبك نفقه. قال له توكل على الله ما هي كانت بتاخده كله. عريس بيقول لعروسته لازم تعرف ان كلمتي في البيت زي الساعه. بصت له بغضب قال لها يعني ولا بتقدم ولا بتخ. في 2 كدابين قوي قاعدين قدام الاهرامات. الاول قال للتاني تعرف الهرم ده او ايه هو اللي بنيه. فالتاني قال له تعرف البحر الميت. قال له اخواتهم اللي قتلوه.